البدلة الخاصة بشركه زراعة الغزال. هاي راح تلقوها موجودة بالتطبيق. بدله عملية جدا، مريحه، مواصفاتها تصممت من قبل شركة سرعة الغزال حتى تناسب كل السباكين وكل الحرفيين. من مواصفاتها، يعني اهم شيء احنا ندري بالشغل اللي عندنا الجيوب. اغلب البدلات اللي موجودة بالسوق جيوبها تكون بهذا الاتجاه، هذه لا، راح تكون جيوبها باتجاه العمودي. هذا تلاحظ هسه انا عندي مثلا هذا الجيب، لاحظ هذا الدفتر بكل حجمه كان موجود بهذا الجيب، بس شلون راح يدخل وشلون راح يكون استقراره؟ راح يكون استقراره عدل تمام، مو صفح، يعني من تريد تقعد او تقوم ما راح يوقع. مثلا عندك الجيب هذا الثاني، لاحظ موضوع الموبايل شو راح يكون؟ راح يكون للداخل. هاي اول نقطة. النقطة الثانيه، بها احجام تناسب كل احجام الحرفيين. عندك الجيوب السفليه، هذني كذلك مهمات. لاحظ هذا هسه الجيب السفلي كف الايد كله داخل لانه الجيب عميق جدا، تمام؟ فهنا طبعا الجيب ضد المي، واضح، على مود ما تتلف عندك الامور الداخليه. الجيب الثاني، اذا تلاحظ هسه أنا عندي هذا الموبايل بداخل هذا الجيب، لاحظ، فحتى اذا اريد اقعد او اقوم ما راح يسقط من عندي وراح يكون جميل جدا. الخامة مالتها عالية جدا، بنفس الوقت خفيفه، تقدر تشتغل بها بالصيف وانت مأمن. اضافه الى ذلك السحاب مالتها مو حديد حتى ما تصدي، بلاستيك ومن نوعية البلاستيك العالي جدا. عندك هنا هذا الجيب احنا نقدر نستخدمه للجقاير او نقدر نستخدمه لاي شيء كحرفيين. هذا الجيب الثاني المهم اكثر اللي هو جيب المحفظه. هذا تلاحظ هذا بقد المحفظة تقريبا دخل كله، وموجود هنا عندك هاي اللزقه. فهاي راح تكون موجودة داخل تطبيق شركة سرعة الغزال. اذا تلاحظ هاي راح تكون العلامة من الخلف، وهنا راح تكون عندك العلامة من الامام. موجودة بداخل تطبيق شركة سرعة الغزال. ادخل على خانه العدد اليدوية راح تلقاها هناك، تقدر تطلبها بالحجم اللي يناسبك. اللي يعرفون واللي شايفيني، اذا شوي ترجع لي ورا، هذا الحجم اللي هو 3 X، وانت من عنده وقيس حجم نفسك. اني طولي 194، فتقدر انت تاخذ الحجم اللي يناسبك حسب الطول. طبعا راهيه جدا وعريضه وتقدر تاخذ راحتك من تشتغل وانت مرتاح. تقدر تسويها نص ردان، تقدر تبقيها ردان، تقدر تطلب اكثر من وحده، العدد مفتوح لكل الحرفيين، قد ما تريد تطلب تقدر تطلب. ادخل داخل التطبيق واعرف سعرها ايش قد. تحياتي لكم، ماريا السباك.